قاساما en personne يحشم باه يسيفلي هاد البينارتي تاع بن كلبون. Même l'action تحكمها تديها للفار باه يعاودها يتبلوكا. Joueur تاع بن كلبون لي طاح حتى في التمثيل وناقص، تحسبه هو اللي قرب. باغي يطردقونا عرق، باغي يتهبلونا. ديروا ال championnat بيناتكم، ديروا ال championnat تاع الغرب، الغرب يلعبوا وحدهم، الوسط يلعبوا وحدهم، والشرق يلعبوا وحدهم، وتهنينا. وين رانا رايحين كيما هكا؟ تهضروا على العنف، هذا هو العنف، هذه هي la violence، هذه هي la violence، رابطه تاع العار. دوك نشوفوا الهداف، زعما تقولوا soi-disant نتوما تهضروا وتقولوا النزاهه، دوك نشوفوا هذا البينالتي لا توروه ولا تعاودوا توروه. عماري هضرت على لمسيو في البيض كي ربحوا، ايا انا باغي نشوفك تهضر على البينالتي لا est-ce que valable ولا لا. باغي نشوف هذا البينالتي لا valable ولا لا. باغي نشوفكم الا تهضروا، كونكم honnêtes. عيفتونا كاع البوله، عيفتوها لنا كاع. ما كان لا نزاهه، ما كان لا championnat شابه، غير هي شابه وزدتو كملتو كاع عليها. وغير مولديه ما طيحش هذه، غير قلعوها من ريسانكم. وحنايا مع ال partie تاع البيض راكم تبروفوكو، غادي باغيين نطردقوا الشباك. يا تبون، يا رئيس الجمهوريه، يا رئيس الجمهورية تبون، دروك الرابطة والفساد اللي راه فيها غير ربي عالم به. اللي قدر بيد من حديد اللي قالهم المطرق هادو ça y est، parce que راهم باغيين ال championnat تقعد غير في Alger، même les déplacements ما يعيوش، تقعد غير عندهم، وال championnat تقعد في Alger، Coupe d'Algérie في Alger. يديروا لهم championnat وحدهم، هذا العام تديها لبيار، العام الجاي تديها بن عكنون، وهي رايحه. رباني طلعت عام واحد باغي راهي دايرة كاع هذه الضجه، طلعوا عام واحد راهم يشرو sans pitié، عيني عينك normal. البراسه تاع والديكم كاع.